الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين، أما بعد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. ها هنا عدة بحوث عن أبحاث. الأول الإتيان بالحمد لله. ما وجه ابتداء الكتاب بالتحميد؟ البحث الثاني في صيغة المعروس، يعني في صيغة الحمد. حمد. البحث الثالث في الحمد، في الألف واللام في الحمد. البحث الرابع في لله في لفظ الله. البحث الخامس في رب العالمين. ما معنى الرب؟ وما معنى الإضافة؟ ما معنى الرب؟ ما معنى العالمين؟ ما الإضافة؟ أي قسم من الإضافة؟ البحث الخامس. البحث الأول إيراد الحمد، الثاني في الحمد، ثالث في رابع في لله، خامس في رب العالمين. ما معنى الرب؟ ما معنى العالمين؟ ما معنى الإضافة؟ أنتم تسمعون كلامي بالخصوص، يعني أخص خصوصا الطلبة والمتأخرة، جلوس بعد الطلبة. أنتم تسمعون كلامي. البحث السادس. وصلى الله على محمد. ها هنا اعتراضين ولهما جوابين. فهذه 6 بحوث الآن أشرح لكم بمعونة الله عز وجل بطريق اللف والنشر المرتب. بطريق اللف والنشر المرتب. الأول الإيراد لموافقة القرآن. قال الله في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ففي القرآن التسمية وبعدها الحمد. الثاني عملا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. كل أمر ذي بال لم يبدأ بالحمد لله فيه فهو أقطع، وفي رواية أبتر ينقص. الثالث عملا بمكتوبات النبي صلى الله عليه وسلم. الرابعا اقتداء بالسلف الصالحين الذين كانوا يكتبون صيغة الحمد في أوائل كتبهم. الاتفاق أولى من الاختلاف. لهذا الأمور الأربعة بالخمسة أتى في أول كتابه بالحمد لله رب العالمين. هذا البحث بعون الله عز وجل قد تم. الثاني البحث في صيغة الحمد. الحمد والشكر والمدح. فهذه المفاهيم الثلاثة ما شاء الله قد علمتم بها،
ما شن في أذهانكم وفي قلوبهم مثل هذه البحوث لا أردها في مسلم، لأنه ليس بنحمير وغيره من الكتب، بل هو آخر كتابكم وأنتم فضلاء إن شاء الله. لكن فيه بحث أريد أن أتكلم به. هنا المعاني المقتضية في الحمد 4. المعاني المقتضية في الحمد 4: الحميد والمحمود والمحمود به والمحمود. الحامد والمحمود والمحمود به والمحمود عليه. مثلا أقول إن الشخص جواد فأنا حامد وهو محمود، وأن اللفظ جواد من حيث بحيثية التلفظ وفي مرتبة الحكاية هو محمود به، يعني هذه الألفاظ يأتي باللسان فهي مرتبة المحمود به، وهذه الصفات تكون موجودة في نفس الأمر في الشخص، هو مرتبة محمود عليه. مثلا أنا أقول زيد عالم، أنا حامد هو محمود. عالم زيد عالم باعتبار الحكاية وفي مرتبة التلفظ وفي مرتبة الحكاية هي محمود به، وإن كان زيد في نفس الأمر عالما فهي مرتبة محمود عليه. أعني الشيء الواحد باعتبار المحمود به وباعتبار آخر محمود عليه، فالفرق بين المحمود به والمحمود عليه بالاعتبار. فهمتم؟ الحمد لله. البحث الثالث: الحمد. في علمكم وفي درايتكم وفي علومكم عقولكم أن الألف واللام على 4 أقسام. الألف لام للعهد خارجي وذهني وللاستغراق وللجنس. ففي قولي الحمد لله الألف لام للعهد الخارجي، أعني الفرد التي للحمد تكون مسورة لا يحصي الثناء أنت كما أثنيت على نفسك. فإن كان المراد من الحمد هذا الحمد الذي حمد الله عز وجل لنفسه فالألف للعهد الخارجي. وإن كانت هذه إشارة إلى أفراد الحمد فاللام للاستغراق. إن الإنسان كما في قوله عز وجل إن الإنسان لفي خسر. وإن كان للجنس فمعنى الحمد لله إن تبية الحمد مختص لله عز وجل. فها هنا احتمالات في الألف لام 3. والعهد الذهني لا يجوز، لأن قول الحمد في مرتبة المبتدأ والمبتدأ لا يكون نكرة. تم البحث. لكن في هذا البحث ركاكة ولطيفة أريد أن أتكلم بها. أنتم مستعدون؟ تسمعون كلامي تفهمون؟ وهو
قال التفتزاني في المطول: الحمد لله في قول الحمد اللام للاستغراق عند المعتزلة وليس للجنس عندهم، وليس لأن مذهبهم العباد خالقون لأفعالهم، الأفعال العباد خالقون لأفعالهم، العباد خالقون فاللام للجنس ليس للاستغراق. لما لا يجوز أن يكون للاستغراق؟ لأن عندهم العباد خالقون لأفعالهم، فإذا كانت العباد خالقين لأفعالهم فالحمد مختص بالأفعال بالعباد لا بالواجب، لا، فاللام ليس للاستغراق. مولانا دی وی الحمدو کے دا الف لام دا استغراق دا پارنی دی متول کی وی دا معتزله و پنیس، ولی کدا دا استغراق دا پارشینو معنی داره چه هر فرد افرادو دا حمد چا لرا مختص تے اللہ لرا. نو دی پنیس بانے خو عباد د خپل افعال سری خالق، دا موضوع کته خالق شونه، دا حمد الله شو کده د شو، نو الف لام د جنس دی. خدا خبره چې چا کړل تفتزانی وای دا غلطه ده، دا څه شی ده؟ ځکه چې دا خبره چې څنګه دلته منتقضه کیږي، نو کدی الف لام الجنس معنی معنی دار چې جنس فعل چاله را دی الله لرا، او د خپل فعل په خپل خالق شي، نو جنس فعل په زمن د دې فرد کې د چا د پاره شو، نو څنګه چې اعتراض په لام الاستغراق وارد دی، نو پچام وارد دی. يعني يقول بعض الناس الحمد لله عند المعتزلة اللام للجنس ليس للاستغراق، لأنهم قائلون بأن أفعال العباد خالقون له، بأن العباد خالقين، بأن العباد خالقون لأفعالهم، فالحمد مختص بالعبد. لكن قال التفتزاني رحمه الله هذا القول مردود ضعيف، لأن هذا الاعتراض كما يرد في سورة الاستغراق فهكذا يرد في سورة الجنس أيضا، فكيف هم قائلون بالله بأن اللام للجنس؟ فالقول الصحيح عند المعتزلة اللام الحمد اللام للجنس وليس للاستغراق، وليس وجهه ليس وجهه كما سبق، بل وجهه عبد الحي، بل الحمد لله جملة اسمية، جملتنا وقعت موضع الفعلية، موضع والأصل حمدت الحمدا، حمدت حمدا، فحمدا وقع موضع حمدت، حمدت دال على الجنس، فكذا الحمد دال على الجنس. لو كان قائما الحمد موضع حمدت فهو جنس، ويكون هذا للاستغراق، فيجب زيادة النائب مع المنوبة. زيادة یو ډیره بهترینه نقطه مې درته وویله، ولې ارمان دا دی چې ښکلي دماغ هم راله پکار دي چې څوک یې اوچته کړي. تاسو اوچته کړه
چا دا نقطه زما اوچته کړه سبحان الله الحمدلله شکر اغت شاباس یار شته پک یار زنګل کې هو منظریانم وی الحمد کې الف لام د چا د پاره دي د جنس او د استغراق د پاره ندی ولی که د استغراق د پاره شینو دا الحمد خو په زید غفل لیکنه نو غفل خو دلالت په چا کو په جنس او دې به دلالت په استغراق او کې نو زیادت د نائب په چا راځي په منوبه نو ځکه مونږ چې الحمد کې الف لام د جنس دي للنقطه السابقه ليست بل فيها نقطة أخرى وهي إن هذه الصيغة قد وقعت موضع الفعل وهو دال على الجنس فهكذا أيضا دال على الجنس ولو كان هذا دالا على الاستغراق وهو دال على الجنس يلزم زيادة النائب على المنوب لكن تالي باطل فالمقدم إصلاح فهمتم؟ الحمد لله. البحث الرابع لله. لله هذا البحث قد تم في بسم الله في لفظ الله. البحث المذكور هكذا في هذه الكلمة والإفادة خير من الإعادة فلذا لا أبحث لا أضح هذه الكلمة لأنها قد تم وسبقت الإفادة خير من الإعادة. رب العالمين. البحث الخامس رب العالمين. استمع وانظر إلي. عليك باستفراغ النظر. ألقى السمع وهو شهيد. الرب. الرب في اللغة المالك المنعم السيد الملك رب يقع فيها على هذه المعاني. الرب التربية. الرب رب مربي تربیت کرنے والا. في اللغة تربية الشيء رفع التربية الشيء إلى الكمال شيئا فشيئا. شيئا هي معنى التربية تبليغ الشيء إلى الكمال. كنا طفلا في ضعف وفي حقارة وذلة وبعد من الله علي وأحسن إلي وأكرم علينا بأن خلق فينا القوة وبعد الشباب وإلى آخره الشيء ثم لتكونوا شيوخا. التربية تبليغ الشيء للكمال شيئا فشيئا. العالمين جمع العالم. عالم ما يعلم به الشيء ما يعلم به الواجب فنحن والملائكة والجنات كلهم عالم. جمع العالم. العالم ما سوى الله ما يعلم به الصانع ما سوى الله. ها هنا اعتراضان. الأول العالمين جمع العالم فكيف جمعه؟ ما سوى الله شامل لكل من المخلوقات فلا ضرورة إلى الجمعية فلا ضرورة إلى الجواب. العالمين جمع العالم والعالم قد يطلق على الأجناس. عالم الإنسان عالم النبات عالم الحيوان وغير ذلك فلهذا جمع بالعالمين لكي تشتمل هذه الصيغة كل العالم. لكي تشتمل هذه الصيغة
كل عالمین جمع دا عالم ما سوا اللہ توی خو کل اطلاقی کی گی پا اجناس عالم النبات عالم الحيوان عالم الفلان نو عالمین جمع ذکر شو. الإيراد الثاني الجمية بالياء والنون يرد لذي الأشراف، والحال أن الله عز وجل رب كل شيء سواء كان من قبيل ذي الأشراف أو لم تكن. جواب صحيح، لكن جمع هذا اللفظ بالياء والنون لأجل الشرافة. لأجل لأن في العالم للإنسان مرتبة صنية وخصلة شرفاء، وله عزة وله شرافة وكرامة، فلهذا جمع هذا اللفظ بالياء والنون. الإيراد الثالث الحمد لله الله في مرتبة الصفة، في مرتبة الصفة رب العالمين، في مرتبة الموصوف رب العالمين، ورب العالمين في مرتبة عبد الغني. تسمع كلامي؟ رب العالمين الله في مرتبة الموصوف، ورب العالمين في مرتبة الصفة. والرب في الأصل رابب راب اسم فاعل، اسمه، وإضافة اسم الفاعل إلى الشيء لا يوجب التعريف، والحال أن بين الموصوف والصفة طابقة، يعني يجب أن تكون بين الموصوف والصفة مطابقة. وها هنا لفظ الله معرفة لأنه علم. ورب العالمين رب العالمين رب في الأصل راب، وهو صيغة اسم فاعل، وإضافة اسم فاعل إلى الشيء لا يوجب التعريف، لا يوجب. من هذا الإيراد جوابان، من هذا الإيراد جوابان. الأول ها هنا الرب ليس باسم فاعل بل صيغة صفة المشبه، بل صيغة لا، وإضافة صيغة المشبه إلى شيء يوجب التعريف. الجواب الثاني رب وإن كان في الأصل صيغة اسم فاعل، لكن صيغة اسم فاعل إذا كانت للثبات والدوام دون الحدوث فإضافتها معنوية. رب اسم فاعل معنما حكم اسم فاعل چه برای حدوثی برای چی شی نبیا داغه اضافت لفظی وی مفید د تعریف نه، او کله چې سي د پاره د دوام او ثبات شي نبیا عمل نه کوي، نبیا اضافه لکه غلام و زیدن کې چې غلام عمل نه کوي په زید کې، ندیم عمل نه کوي په ما بعد کې، نبیا اضافت د اضافت لفظی ده کې اضافت معنوي ده. یاره تاسو خپکیږئ ما خدا بار آغا بلف نه ده تاسو باندې قیامه باندې بوج راوسته لري، آغا یو بلف نه ده ازما وهم کې راغلی او زه سو کوم کنه دا نورم لګیدل دا هغه ماته مخامخ نه ده. بس خیر ده تاسو د سبق نشته چې تا ګورای کنه پکې لګ یادی والا ډېر الحمد خدا سول راضی کنه. نمنګه سو جواب ورکړ عبد الحی ویخ را تکې نو د کېږي باندې سو جواب. اول جواب اسم فاعل نه دی نو اضافت مطابقت راغی. دویم جواب اسم فاعل چې د پاره د دوام او د استمرار شي نو بیا به دا اضافت معنوي دی، بیا اضافت صفت غیر معمول ته شو لہذا معنوي شو مطابقت راغی. البحث السادس والبحث الاخير وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين.
ها هنا يريد اعتراضات. الأول: وعلى جميع الأنبياء والمرسلين ذكر المرسلين بعد الأنبياء لغو مستدرك، لأن الأنبياء والمرسلين عبارة عن شيء واحد. الجواب: كيف تقول أنه شيء واحد؟ بل بينهما فرق، لأن الرسل الذين كانوا معه شرع متجدد أو لهم صفة مختصة، قلت لكم وصرحت بهذا القيد له صفة مختصة لئلا يرد علينا الاعتراض. أنت تقول أن الرسول ما معه شرع متجدد، فأنا أقول الصحف 100 والكتب 4 وكلهم 104 وعدد الرسل 313، فكيف التطبيق؟ وإن كان جاب عنه البعض بأن بعض الكتب وبعض الصحف نزلت مرة بعد مرة، 50 على شيس، 30 على إدريس، 10 على موسى، 10 على إبراهيم، فكل الصحف 100 والكتب 4، مجموعة 104. فكيف تقسم على 313؟ فالجواب: بعض الصحف نزلت مرة بعد مرة، لكن زدت في البحث قيدا أو كان له صفة مختصة كملك سليمان وملك داود وحسن يوسف، فهذه كلها صفات مختصة بهم، فيقال لهم رسل أيضا. يعني بعد زيادة القيد لا ضرورة إلى الجواب السابق الذي أجبت عنه، لا ضرورة له، لا ضرورة. الاعتراض الثاني: صرح الإمام بالصلاة ولم يتكلم بالسلام، ولم يصرح بالسلام. هل لفظ السلام موجود في أوراقكم؟ موجود في أوراقكم؟ انظروا له، موجود أم غير موجود؟ يعني لفظ الصلاة موجود هو لفظ السلام غير موجود، فما هو الجواب؟ وأيضا قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، فلفظ الصلاة ولفظ السلام موجودان في الآية، فما هو الجواب؟ نقول: على الله التوكل وعليه الاعتماد ومنه الاستعانة وعليه التكلان، وعليه التكلان. انظروا إلي، لفظ الصلاة جائز بدون السلام. قال الله عز وجل: من صلى علي مرة صلى الله عليه 10. المذكور في الحديث لفظ الصلاة فقط.
وهكذا في التشهد، في آخر التشهد لفظ الصلاة موجود بدون السلام. تفهم؟ لكن إذا أريد علينا الاعتراض بأن في القرآن لفظ الصلاة ولفظ السلام موجود، فأنا أقول وفي القرآن يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، لفظ الصلاة ولفظ السلام موجود، لكن القران في التكلم لا يوجب القران في الحكم. القران في التكلم لا يوجب القران في الحكم. قران في التكلم لا يوجب القران. تفهموا معنا؟ ليش تفهمون معنا؟ معناه إذا كان اللفظ موجودا مع اللفظ الآخر فلا يجب أن يعمل عامل بهما. قال الله أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، أقيموا الصلاة، وفي لفظ واحد تكون تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة في مدة مديدة وزمانة طويلة لا تؤتي الزكاة. يا شاه صاحب، والدك تؤتي الزكاة ويقيم الصلاة لكن لا يؤتي الزكاة. يعني إذا كان الإنسان غريبا فهو يقوم الصلاة لكن ولا يجب عليه أن تؤتي الزكاة أيضا. إذا كان اللفظ يرد مع لفظ آخر فلا يجب على المخاطب وعلى العامل أن يعمل بهما في زمان واحد وفي مكان واحد. أنت تؤتي الزكاة في حال قيام الصلاة وأقيموا الصلاة، في هذا الوقت تؤتي الزكاة. قال السندي في آخره، لا تنظروا إليه لكن أنا أقول لكم بحث وفتش الكلام العلامة السندي في المهشم، القران في التكلم لا يوجب القران في الحكم. انظر إلي يا صاحب العمامة السوداء. صحيح أن القران في التكلم لا يوجب القران في الحكم. فأنا أقول في القرآن لفظ الصلاة والسلام موجود، لكن لا يجب أن يكون السلام في موضع الصلاة البتة. فلفظ الصلاة بدون التسليم جائز. الجواب الثالث، أفاد مسلم رحمه الله بأن الانفراد بالصلاة جائز بدون السلام. لهذا الجواز أشار، لهذا الجواز أشار، فلهذا تركه. ولهذا الاعتراض الثالث على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، لم تصل على آل النبي صلى الله عليه وسلم، والحال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تصلوا علي الصلاة البطيراء. قالوا يا رسول الله وما الصلاة البطيراء أي الناقص؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي ولم يصلي على آلي فهي الصلاة البطيراء. الجواب أن الصلاة على الأنبياء والصلاة على المرسلين مرتبة الملزوم، وعلى آله وأصحابه مرتبة اللازم. فإذا أتى بالملزوم أتى بلازم، أتى الجواب أن الشيء إذا ثبت مع لوازمه، أن الشيء إذا ثبت مع لوازمه. فها هنا الصلاة شيء إذا ثبت مع لوازمه، ولوازمه الصلاة على كما أن على الأصحاب هكذا الصلاة على آله، على أن الشيء إذا ثبت مع لوازمه. فإذا ثبت الصلاة على أصحابه وآله أيضا.
وأنا أقول بمعونة الله عز وجل الصلاة على آله ضروري، لكن الكتابة ليست بضرورية. ها هنا إذن كذلك كتب الصلاة على خاتم الأنبياء وعلى جميع الأنبياء والمرسلين، لكن يعتمد عليه أنه صلى على أصحابه وآله أيضا، لكن لم يكتبها، لكن صلى عليه لكن لم يكتب. صحيح. أما بعد هذه كلمة وجيزة مختصرة قد شرحتها وأوضحتها في كتب شتى من الكتب في الصف السادس والخامس وغيرهما، وفي الصف السادس كتابين، في كل كتاب أوضحتها وفسرتها وبينتها. الاعتماد عليكم وعلى أذهانكم وعلى قلوبكم وعلى رؤوسكم، الاعتماد. هذه المباحث محفوظة في قلوبكم إن شاء الله، محفوظة، لكن الآن ألخصها وأوجزها بالإيجاز والاختصار. وبحثت فيها 3 أبحاث. الأول: أما بعد، ما غرض الإمام من هذه العبارة؟ والثاني هذه العبارة مختصرة من عبارة مطنبة أو المطولة. البحث الثالث: ما أول قائل هذه الكلمة وما حيثيتها وما. فها هنا 3 أبحاث. البحث الأول: على كذا غزة کې والو کو پاول زلبان الله سوچت کړو چې ما ته عربی کې وای ماشاءالله غلط تک تا نه بزکله کله تاسو کوم د سي تاسو نه د علمي خبرو خداغه چې کم ټکه وې ما چې دا ځکه دا زما عادت نه زری عالمانو د چې تاسو کوم دا ولی مرفوع دی ولی منصوب دی ولی مجرور دی، دا مال څه شرم ونه راځي. خودم را کار دی چې هغه عبارت سړی وي، هغه د دې پارانه چستانه سمتیان علمه خو ستاسو څنګه طالبانی چې هغه یو کس نیم کپې نه پوښي چې هغه شي پوښي ته په سبق هم پیږي کسره پارابې پیږي لیو دسه عربو کې بلا بډایګانی دی غیله عربي ورزي خو سبق نه ورزي کنه. تاسو ګولا بس اشکال نشته کنه، او غټي ګيري خریدارو غونه وای چې مثال چاته اشکالي اما ته وای ماشاءالله غټ سړی وړکه د کې یو قسم نشته، ټول شهوتيان مطلب بالغان، داس مطلب لکه شهوتي دا سلانوم قبیح دی خو لکه دې مطلب دا خدای دې روکا ته خو څنګه نشاته کینې خو ته وسکاري د حقیقت په مونږ خوارای. بحر حال. ها هنا عدة مباحث و3 بحوث أبحاث. الأول: لما أراد الإمام هذه الكلمة؟ إن شاء الله منتظر هذا پوری کامیابی کو ادا چې طالبان ټول پیږي خو په یو شي کې لا کامیاب نه ما سره خبرې نه کوي، دا نکیږي زردا لګونه دغه باخلی کنه ټایم، یعنی ما سره خبرې نه کوي، اعاده نه کوي، پاغه جبه کې او پیږي په دام شکر دے رو بکیږي دا کنه هفته کې. مقصد هذا الكلام انها هنا عدة مباحث 3 مباحث بحوث أبحاث. الأول: لما أورد الإمام هذه الكلمة؟ ما غرض الإمام من هذه الكلمة؟ ما بعد. والثانية: هذه العبارة مختصرة من عبارة مطولة. ثانية. وثالثا: ما أول قائل هذه الكلمة؟ البحث الأول: الإمام يوزح بعد هذه الكلمة 3 أمور. الأول: يذكر علة لتعيين الفن، يذكر والباعث على التصنيف، باعث على التصنيف. والثاني: بحث مؤلف فيه أي شيء. الأمر الثالث:
كيفية المؤلف، فهو يذكر ثلاثة بحوث. البحث الأول باعث على التسليف، فهو يذكره من فإنك يرحمك الله بتوفيق خالقك من هذا الموضع، يذكر باعث على التسليف. ما الباعث على التسليف؟ मैं ये तसनीफ क्यों कर रहा हूं? والثاني بحث المؤلف فيه وهي عن تعرف جملة عن تعرف جملة الأخبار المأثورة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني فهو يذكر الكتاب مشتمل على أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم فداه بأبي وأمي ألفين ألف مرة. الثالث كيفية المؤلف يذكر من عبارته فإن أفعرت أرشدك الله أن توقف على جملتها مؤلفة مؤلفة يعني أكتب لك كتابا جمع فيه الأحاديث الكرام، فهو يذكر كيفية المؤلف أي الكتاب. الأمر الرابع إلى تحسين الجواب يشير وللذي سألت أكرمك الله حين رجعت إلى تدبره. يعني أنت سائل مني شيئا إن شاء الله عاقبته محمودة، ومآله محمود، ونتيجتها حسنة جيدة إن شاء الله. يعني سؤالك حسن وجوابي أيضا حسن. أنت قلت لي قولا لكن قولا جيدا، رأيك رأيا متينا وجيدة قوية مشتعلة. فهو يذكر من بعد كلمة بعد أمورنا، فهو يذكر أمورنا 4. الأول باعث على التسليم، الثاني مؤلف فيه ما هو، الثالث شرط المؤلف، الرابع إلى تحسين السؤال والجواب وإلى إجابتها بأنك قلت لي قولا ما شاء الله عاقبته محمود إن شاء الله. عبد الغني تفهم كلامي؟ هذا البحث قد تم. دا بحث پورا شو. اے زما خدا د مورانه جبه کې وای تصنیف علیکم پس کې کوم د کتاب میں کم شرط ته او زما شاګرد یا زما معاصره تا چې معنا کما غختنه کړل ان شاء الله تا به خرابو معنا او دا خسته خبره دې کړل دا به ما او تا دواړو ته فایده رسي. زب تور خاورو کې ودایما خاورې نو مې خپل ډکې او د دې ما ته خیر رس د دې منګه او تاسو ته سره دا خبره کوي. البحث الثاني تدوين هذه الكلمة، يعني هذه الكلمة مختصرة وفي الأصل هي مطولة. مهما يكن من شيء بعد التسمية والحمد والصلاة فإنك يرحمك الله بتوفيق خالقك خالق. فهذه قضية مختصرة. ويشير بمثل هذه الكلمة المصنفون والمؤلفون تحقق الأمر مهما يكن من شيء، أي إن كان الشيء موجودا في الدنيا فهذا الأمر، فهذا لا. ففي مثل هذه العبارة يشير أحد إلى تقوية الحكم. مثلا أنا أقول للشاسع إن كان الواجب متحققا، إن كان الواجب موجودا فأنا أطعمك إن شاء الله.
فمعنى إطعامك علي واجب، إطعامك، لأن في مثل هذا الزمان التلاميذ مستحقون على أستاذه بأن يكرموا الأستاذ، بأن يكرمهم الأستاذ. لأن في الطريق رأيت بعض الناس نحن يسلمون عليه وهم يتحركون لكن لا ينظرون. صحيح. إن كان الواجب موجودا، يا إن كان الشيء موجودا في الدنيا فأنا أطعمك وأسقيك. مطلوب هذا الكلام أن الإطعام وغيرهما ضروريان علي، فهذا إذن كذلك مهما يكن من شيء فإنك يرحمك الله، يعني علق كلامه بالشيء يكون متحققا ضروريا. صحيح. أول قائل هذه الكلمة حضرة يعقوب عليه السلام، داود عليه السلام، والقول الثاني داود، والقول الثالث صحبان بن وائل، والرابع قيس بن سعد، والخامس كعب بن لؤي. وهذه الكلمة سنة في أوائل الكتب، لأنها نقلت عن 40 صحابيا رضي الله تعالى عنهم، فهذه الكلمة السنة. فإنك كلمة فا معلوم عندكم وقد قرأتم في الكتب كلها. الآن لا أقول لكم بأن كلمة فا 5 فلان فلان فلان، قلت لكم في أصل العبارة مهما يكن من شيء فما قبله شرط فإنك يرحمك الله، هذه فاء جزائية. وأما في بعض معنى الشرطية كما في إذ لم يهتدوا به ظرف فيه معنى الشرطية فسيقولون الفاء في جزائية. فمثل هذا في كلمة أما بعض ظرف فيه معنى الشرطية، معنى الشرطية، فهذه فاء جزائية. فإنك يرحمك الله، فإنك يذكر من هذه العبارة الباعث للتصنيف، الباعث. فإنك ما مخاطب قوله فإنك، ما المخاطب؟ في المخاطب رايان. الأول أحمد بن سلمة تلميذه، يعني تلميذه قد سأل عنه يا شيخ اكتب لنا كتابا. القول الثاني فإنك المراد منه أبو إسحاق إبراهيم وابن سفيان النشابوري هو معاصره، فالمراد منه تلميذه أو المراد منه معاصره، المراد منه تلميذه أو المراد منه معاصره، المراد منه تلميذه أو المراد منه معاصره. فإنك يرحمك الله بتوفيق خالق ذكرت أنك هممت بالفحص عن تعرف جملة الأخبار، صعبت علي وضاقت علي الأرض بما رحبت لأجل الاتعاب، والحمد لله وصلى الله عليه وسلم.